ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. في 31 يناير 2017 في الصين ان الباميه فعاله جدا في علاج الالتهابات، طبعا التهاب المفاصل. لو انا عندي التهاب في المفاصل رجلي ركبي، احنا بنحتاج الماده المخاطيه دي عشان نكون المخاط بتاع الركب. السائل الزلالي اللي موجود في الركبتين محتاج مواد خام، المواد الخام دي موجوده في الباميه، موجوده في البيض، موجوده في التغذيه السليمه بتاعتك، في شرب الميه يا اللي بتشربش ميه، شايفك يا اللي ما بتشربش ميه. الدراسة رقم 3 في 1 مارس 2009 في بولندا إن البطاطس الشيبسي المقلية لا قدر الله ممكن تعمل استهلاكها المزمن التهابات في الشرايين وتعمل كمان التهابات في المفاصل. ابعد تماما عن استخدام البطاطس الشيبسي، عن أكل البطاطس الشيبسي. اوعى بطاطس الشيبسي لا، سواء من بره من السوبر ماركت أو من الإيه أو حتى في البيت أو حتى في اللي أنت تشتريها من الإيه من المطاعم. ان زيت بذر الكتان قادر اللي هو يوقف الالتهابات بتاعه الجسم وخاصه ارتفاع الروماتيزم التفاعلي. في عندنا حاجه يا جماعه كده، احنا لما بيجي لنا المريض عنده التهابات بنخليه يعمل تحليل اسمه تحليل ESR، وفي تحليل تاني بنعمله له اسمه CRP. الCRP ده مجازا بنقول عليه كلمه روماتيزم تفاعلي مجازا. زيت بذر الكتان قادر اللي هو ينزل لك CRP للمعدلات الطبيعيه بتاعته. طبعا ارتفاع CRP ده ليه يعني نظريات كتير، يعني من ضمنها نظريات اللي بيكون فيه عدوى في الجهاز التنفسي بتعمله زي الجيوب الانفيه والجهاز التنفسي العلوي والسفلي يرفع CRP، وبيقولوا ده السبب الرئيسي لارتفاعه. وفي ناس ثانيه بتقول لك لا، ده بيكون مصاحب لاي التهابات في الجسم عامه. زي الدراسه دي بتتكلم ان حتى الناس اللي عندهم ارتفاع في CRP اللي بيكون عندهم مشاكل في الكليتين بيكون عندهم CRP عاليه، زي بذر كده نصلح معاهم. احنا من طبعنا واحنا بندي للمريض عندنا كركمين، يا اما بنطلع الكركمين مع زيت حبه البركه عشان الكركمين بيحتاج الزيت زي زيت حبه البركه عشان الامتصاص يزيد والفعاليه تزيد، يا اما بنطلع الكركمين مع زيت بذر الكتان. واحنا بنحدد الكلام ده بناء على التحليل، يعني اذا كان المريض عنده التهابات عاليه CRP عالي هنا بنفضل مين؟ زيت بذر الكتان. 20 يونيو 2016 دراسه رقم 4 في اسبانيا ان زيت الزيتون فعال في علاج اللي هو روماتيزم العضلات او الام العضلات الليفيه اللي احنا بنسميها الفايبروميالجيا. الالم العضلي الليفي من الامراض اللي انتشرت جدا بين السيدات في الفتره او السنين اللي فاتت، وانا بشوفه كتير جدا الايام دي. وواحد من الاسباب الرئيسيه هو الاضطرابات بتاعه الهرمونات، واحد من الاسباب الرئيسيه نقص الكالسيوم. ابس تجح طب اي مريض عنده فايبروميالجيا لازم تديله كالسيوم بانتظام. اشرب البيض وشوف الحلقه بتاعت اشرب البيض. كذلك هنا رقم 2 في الادويه الطبيعيه اللي احنا بنتكلم عنها النهارده هو زيت الزيتون. في ايران ان زيت البابونج وشرب البابونج فعالين في علاج مشكله التهاب المعصم او اللي احنا بنسميها متلازمه النفق الرصغي. احنا عندنا في العصب ده ماشي في الايدين في المعصم. العصب ده بيغذي الصوابع بتاعت ايدنا. لو حصل فيه التهاب شديد او اتزنق نتيجه الالتهابات اللي بتحصل في المعصم، اسباب كتيره جدا، اضطرابات هرمونيه زي المشاكل اللي بتحصل للست في مشاكل البروجسترون، الروماتويد ارثرايتس، مشاكل كتيره جدا بتعمل التهاب في المعصم وبتعمل متلازمه النفق الرصغي دي. بتعمل التنميل بقى والحرقان الشديد اللي موجود في كف الايد. الست ما بتعرفش ليه تفرد ايديها، بيبقى موضوع صعب جدا وموضوع مقرف جدا، وموضوع في بعض الاحيان بيتطور لازم الدكتور الجراح يعمل عمليه جراحيه عشان خاطر يعالج المشكله دي. الدراسه في اوروبا بتقول لك لا، انت ما انتش محتاج عمليه ولا حاجه، بس اشرب البابونج، ادهن زيت البابونج، المشكله دي تتحل ان شاء الله. رقم 2 دراسه اتعملت يوم 5 يونيو في 2009 في ايران، بتتكلم ان رمان
دواء غير طبيعي لعلاج خشونة المفاصل، وبيساعد جدا المفصل في اللي هو يعمل إعادة بناء من أول وجديد تاني. يعني أنت عندك الكركمين زي ما احنا كنا دايما بنشرح ونتكلم، ده واحد من الأدوية المهمة جدا في علاج التهابات المفاصل. الأدوية الطبيعية اللي بتطلع مثلا من الحيوانات زي الجلوكوزامين وزي الكوندروتين، كل الحاجات دي بتساعد برضه في بناء المفاصل. معاها برضو الرمان من الأغذية الطبيعية اللي بتعالج خشونة المفاصل. فأنت لو عندك خشونة مزمنة في المفصل، خلي الأكل بتاعك اليومي هو الرمان، هتلاقي نتائج مبهرة في الموضوع ده. ولو ما فيش رمان قلنا هنستخدم ايه؟ اما عصير الرمان او نستخدم دبس الرمان، ما فيش مشكلة خالص. الدراسة رقم 2 في 30 سبتمبر 2013 في إيران، إن 40 جرام من السمسم يوميا دواء فعال جدا لعلاج الخشونة. يبقى أنا لو عندي خشونة في الركبتين، عندي خشونة في الظهر، عندي خشونة في رقبتي، عندي خشونة في صوابعي، عندي خشونة في أي مفصل من المفاصل بتاعت جسمي، لو أنا استخدمت 40 جرام يوميا من السمسم، شوف 40 جرام دي يعني إحنا بنتكلم تقريبا بالتقريب معلقتين كبار من السمسم، تقدر اللي هي تكون علاج فعال لعلاج الخشونة. تعالى برضو نقول تجمعات. في الحلقة بتاعت الزنجبيل اتكلمنا عن دراسات ان الزنجبيل من النباتات الطبية الفعالة في علاج الخشونة بتاعت الركبتين. الكركمين من الأدوية الطبيعية الفعالة في علاج خشونة الركبتين. الحلقة بتاعت العرسوس قلنا العرسوس من النباتات الطبية الفعالة برضو في علاج التهابات وخشونة الركبتين. هنا بنبتدي نعمل تجمعات مع بعض، وان شاء الله بنيجي نعمل بقى حلقة عن الخشونة هنلم كل النباتات الطبية دي ونقول لكم احنا في حلقة كذا قلنا كذا، وحلقة كذا قلنا كذا، وحلقة كذا قلنا كذا. فاحنا عندنا في الدراسة رقم 2 بتاعت السمسم 30 سبتمبر 2013 ان السمسم من النباتات الطبية الجميلة والفعالة في علاج الايه؟ في علاج الخشونة من تقريبا 40 جرام في اليوم، والدراسة دي اتعملت في ايران في 2013. الدراسة رقم 4 في 31 أكتوبر 2014 في أمريكا، إن قشر التفاح قوي جدا في علاج الخشونة. الأمريكان قال لك ده القشر بتاع التفاح فايدته للمفاصل والله أعظم بكتير جدا من التفاح ذات نفسه. فالأمريكان يعني أذكياء جدا وشطار جدا في مصانع عندهم في أمريكا بتاخد التفاح ذات نفسه وتعمل منه اللي هو فطيرة التفاح المشهورة بتاعت أمريكا. وأنا قعدت في أمريكا في فترة يعني، ويعني فطيرة التفاح دي مشهورة هناك في أمريكا بطريقة غير طبيعية. يعني حتى المطاعم الأمريكية مشهورة بالقصة بتاعت فطيرة التفاح. فهم بيدوك في فطيرة التفاح من غير قشر. هم بقى ياخدوا القشر ده يدوه لشركات الأدوية اللي يعمل منه مستحضرات للخشونة، اللي تعمل منه مستحضرات لإنقاص الوزن وإن الوزن يكون في المعدل الطبيعي وما يبقاش فيه سمنة، واللي يستخدمه عشان خاطر مشاكل القولون، لان قشر التفاح بيحافظ عليك اللي قولونك يكون قوي جدا، وانت تاخد بقى التفاحه من غير الفايده وهي طعمها حلو وخلاص. فاحنا مش عاوزينك اللي انت تستخدم التفاح الا بالايه؟ الا بالقشره بتاعته. اتعلمها بقى، اوعاك تاني تقشر التفاحه وترمي القشره. ما ترميش حاجه ربنا خالقها ليها فايده. الدراسه رقم 3 في 31 ديسمبر 2016 اتعملت في اسبانيا، إن قشر البطيخ فعال جدا في علاج آلام العضلات لمحبي ممارسي رياضة المشي والجري، واللي بيحبوا اللي هم يعملوا تمارين رياضية في البيت أو في الجيم أو في النادي. مشكلة الناس العظمى أول ما بيجي اللي هو ينزل الجيم أو يعمل رياضة، أول أسبوعين من الرياضة بيكره الرياضة، ما عادش بيعمل رياضة تاني بسبب القصة دي. بيعمل رياضة من هنا وتلاقي عضلاته مكسرة وعنده ألم شديد جدا في عضلاته، يقول لك لا يا عم والله ما انا رايح الجيم ده تاني، ده عذاب. اشرب البطيخ. وكنا قلنا لو تفتكروا من كمان في حلقات أسرار وفوائد اتكلمنا عن الرمان، قلنا العصير الرمان منشور عنه دراسات برضه في المصل سورنس أو الآلام بتاعة الإيه؟ العضلات أو الشد اللي بيكون موجود في العضلات نتيجة الرياضة. نفس القصة اما هنيجي نتكلم برضه عن الأحماض الأمينية، وناخد الأحماض الأمينية واحدة واحدة كده. هنتكلم عن حمض أميني اسمه التورين. التورين ده برضه من الأحماض الأمينية الممتازة جدا في علاج برضه آلام العضلات، واللي بيكون منضاف على المشروبات بتاعة الطاقة. بيحطوه في مشروبات الطاقة لأنه بيمنع إن أنت تشرب مشروب الطاقة من هنا، وعشان الكافيين اللي بيكون موجود في مشروب الطاقة تحس بالإيه؟ بالألم في قلبك، أو تحس بخفقان في القلب نتيجة ارتفاع معدل الكافيين اللي بيكون موجود في مشروب الطاقة.
قشر البيض عشان يكون آمن، في دراسة اتنشرت عنه في أكتوبر 2018 بتقول لك لو أنت استخدمت قشر البيض في العلاج لازم تتبع التالي، عشان قشر البيض مشكلته اللي بيكون مصحوب ليه عدوى السالمونيلا. عشان تقدر تقضي تماما على العدوى بتاعة السالمونيلا دي لازم تعمل حاجة كويسة جدا أو حاجة مهمة جدا. لازم تغلي قشر البيض في المية لمدة 30 دقيقة، وبعد ما تغلي قشر البيض في المية لمدة 30 دقيقة تاخده تنشفه في الفرن، وبعد ما تنشفه في الفرن تاخده على المطحنة بتاعة المطبخ وتطحنه وتحوله لبودرة، وهنا بقى تحفظه عندك وتستخدمه بانتظام. معلقة صغيرة ممكن تحطه على كوباية زبادي، ممكن تحطه على كوباية عصير. ما تنساش وانت بتستخدم قشر البيض اللي انت تاخد الوجبات اللي فيها نسبة عالية من فيتامين د، زي الأسماك الزيتية مثلا، زي البيض ذات نفسه فيه فيتامين د، زي التعرض للشمس. كل ده يساعد ان الكالسيوم يكون امتصاصه احسن، وكمان تكون فاعليته في جسمك افضل وافضل وافضل كمان. قشر البيض، او بمعنى ادق لو هنتكلم كلام علمي 100%، الكالسيوم اللي في قشر البيض منشور عنه 59 دراسة بيعالج 62 مرض، ليه 10 تأثيرات وفايدة جوه الجسم. تعالوا يلا ورقة وقلم هنكتب مع بعض الدراسات اللي اتنشرت عن قشر البيض، والدراسات اتعملت فين، وبيعمل ايه قشر البيض كويس في جسمنا. وحطينا اساس ان اي مريض عنده اي مرض في العظم، اي مرض في العضلات، اي مرض في الاعصاب، بين قوسين يعني الجهاز الحركي، عضلات، اعصاب، عظم، لازم يستخدم قشر البيض كاساس في العلاج، وبعد كده تيجي الحاجات التانية. يعني قشر البيض مثلا والكركمين عشان التهاب المفاصل، قشر البيض مثلا والرقائق الخميره عشان التهاب الاعصاب مثلا، يعني قشر البيض مثلا والاحماض الامينيه زي التورين والارجينين وغيرها عشان ضعف العضلات. فاي مشاكل مرتبطه بالجهاز الحركي قشر البيض الاساس، يليها اي حاجه تانية انت بتستخدمها معاه. الدراسه رقم 1 في امريكا في 1 ديسمبر 2007 ان 1.6 جرام كالسيوم في اليوم، اللي احنا بنقول معلقه صغيره من مطحون قشر البيض تقريبا، يعني هي المعلقه فيها 1.9 من 1.6 ل 1.9 هتكفيك معلقه صغيره من المطحونه تغطي لك 1.6 جرام المذكوره في الدراسه. فعاله في علاج ضعف العظم وهشاشه العظام وليونه العظام، ولو واحد عنده كسر، لو حصل له كسر في المفاصل زي او كسر في العظم بتاعك، لو حصل لا قدر الله اتزحلقت ولا وقعت، ولا واحده اتزحلقت ولا وقعت بعد سن ال 45 في الحمام ولا غيره، لو هي استخدمت قشر البيض بانتظام العظم هيلحم بسهوله وهيلتئم بسهوله وهيقعد ايدك تقعد في الجبس او رجلك تقعد في الجبس فتره اقل. ساعد الدكتور بتاع العظام ساعده بقشر البيض. رقم 2، الدراسه رقم 2 في 31 مايو 2013 في الصين، ان الكالسيوم قوي جدا في علاج التهاب الاعصاب. ده اللي قلت لكم ان قشر البيض فعال في مشاكل العظم ومشاكل الاعصاب، وهنتكلم كمان في الدراسات عن مشاكل العضلات. فلو انا عندي التهاب في الاعصاب زي التنميل والحرقان والشد العضلي بقى اللي بيحصل نتيجه التهاب الاعصاب والمشاكل بتاعه رجلي ومشاكل ظهري، عليكم على قشر البيض فعال خالص وقوي جدا طبقا للدراسات المنشوره عنه. الدراسه رقم 6 في يناير 2012 في تايلاند، قشر الموز فعال جدا في علاج التهابات المفاصل. لو واحد عنده التهاب في المفاصل ممكن اللي هو يستخدم الشاي بتاع قشر الموز بانتظام عشان يعالج بالتهابات المفاصل. عندك حرقان في المفاصل، عندك فرقعه في المفاصل، كل الكلام ده لو استخدمت قشر الموز بانتظام الكلام ده كله بيروح وبينتهي. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.